حسن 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 قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. حسن قوم صلي قوم، وقت الأذان يناموا يا حسن. قوم حسن. أبوي حسن أبوي حسن قوم صلي قوم. حسن حبيب حسن. يا حبيبي حسن. لا حول ولا قوة إلا بالله.
عبد الله، رحمك الله. رحمك الله يا حسن، رحمك الله. يا الله يا الله، عفوك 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 يا رب. رحمك الله يا عبد الله، رحمك الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أبوي نهني، أبوي حسن، أبوي نهني. حسن. حسن تعال. تعال يا حسن، أنا صاحبك. تعال يا حسن. صاحبي. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. أنا من أطعته منذ سنين. أتذكر لحظة أصبحت رجلا بالغا ومكلفا؟ أنا منذ تلك اللحظة لك رفيق، وفي كل مكان حيثما سرت أنت كنت أسير. أنا من أذقته حلاوة النصر بطاعتك لي، حتى استحوذت على عقلك وقلبك، فلم يعد سواي لك آمر وناهي. أنا من عرفك بأصدقائك التائهين، وأنا من أطعته وضيعت فرض ربك في آخر يوم من حياتك. حسرتي يا حسرتي يا حسرتي. أنا قرينك الذي أذاقك حلاوة المعصية وجعل النغمة ترن في أذني وكأنها نغم الجنة. يا مسكين، أما اكتشفتني طول تلك السنين؟ أكنت تظن بأنك حر وأن ما تفعله كان بإرادة منك؟ بل سولت لك نفسك ذلك، وكنت أنا من يقودك وأنت بلا شعور. الآن وقد رحلت عن دار الدنيا، ها هي الحجب تتكشف لك، وسمعك وبصرك وكل حواسك أصبحت حديدا، ولذا فأنت تراني، فماذا عساك فاعلا؟ وأنا لست سوى حقيقة عملك، فأين المفر مني؟ أين المفر مني؟ لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وها هو جسدك ممدود على المغتسل، وأنت تائه لا أحد يراك ولا أحد يسمعك، لا أحد إلا أنا. والآن أيتها الروح، هل تغتسلي بماء الحميم؟
عفوك عفوك. ذق إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم عفوك عفوك. عفوك يا الله، عفوك. رحمك الله، رحمك الله. عفوك. لا إله. ذق إنك أنت العزيز الكريم.